تعرفنا اليوم على حرف جديد. ما هو هذا الحرف؟ متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها. كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها. كن متقنا تجد الحياة جميلة بعطائها. كن متقنا تلقى بنفسك فرحة تحيا بها. اجعل لنفسك بصمة في كل أمر. إننا ننمو ونزهو حين تتقن بالعطايا كفنا. اجعل لنفسك بصمة في كل أمر. إننا ننمو ونزهو حين تتقن بالعطايا كفنا. لا مستحيل لباذل بجهد أتقن ما يريد. لا مستحيل لمن سعى يعطي إذا طلب المزيد. لا مستحيل لباذل بجهد أتقن ما يريد. لا مستحيل لمن سعى يعطي إذا طلب المزيد. متقنا تسمو بروح ميزت بجمالها. كن متقنا ومكافحا ومسارعا لندائها. ماذا ننطق حرف الميم عندما يكون عليها ضمة؟ بجمالها. كن متقنا ومكافحا ومسارعا لندائها. إتقاننا ورقينا إنما هي رؤية عندما يكون تحتها كسرة بها الفؤاد ترنما. ماذا إتقاننا ورقينا حضارة وإنما هي رؤية لديارنا. مرتفع بها الفؤاد ترنما.